أب كتمخصم كاب زعقوب تمزابلت دحرسم مع بروجرات راح لعلي حدا ميتي سبات كم زموتو تقاليتم هو حات أب تقراز جمهور من طلامها تمنا بتكالات دياسبرا ون كم زسقا قرو علا وخين اللهم بخالي وقن مرحته وحاز ركبو آخيبا مرحتي يسراو تقراي يكايد كم زلو تقاليتم مقرات بجة تقراي سعباب تقراي قلمان قصاو قلقالو تواريتو كم زلو تسمع اللهم سلامت عنا هبالنا بيت سب كل ميديا نساعات زحزنا محابريتاتات بغندقن دنت بتاعت فيلمنام نسنا مكتتالكم بخبر بمعدام ناب زرزرو مبيلنام أب كتمخصم كابزو عقوب تمزابلت دحرسم مع بروجرات راح على حدا ميت سبات كم زموتو تقاليتم أتحوار ماخل مع عقوب تمزابلتي كتمخصم مايت تقابرها كم زقلو صوب سنكي أب لعلى تقراي استفتمت انت تاوكينات كاب معراب تقراي تمزابيلا بكتمخصم كابزو عقوب وقنات دحري اسم مع بروجرات راح على حدا ميتي مويتو ميلوم توم أب أبيات تمرتن كالوت كابتات زعقوب وقنات زحلف حمش عامت أب كبير عطب كم دركبو نسن البونان كالو حماماتن كم استساطحون قليج الله نحر برجرا كابزبا معراب تقراين ناب هاجر السودان تسديدهم زنبورن بزي مقرات ناب خصومي مزابلو كم زلو دحر محبار وتوم حدش تمزابل تحجز سلا زي رخب زلو كم استتقم بري الله تمزابل تأخل حجز كم زي رخبو وتحل حليف وهاب حجز بمتن طريتن تقم كم زلون دحر محبار اتب حجز رخبو عينته زي فلت مشلا حضور حمام ويدما شكوريا زلو موغنات كم جابو كم تتقمو قليج الله حدا عامت زي مولو هتان حويسا سلست قلعت هيوت متراف كاب كتما ستي تحمرات مزاويلام أب كتما خصوم قدماي برك بيت مرتبرهات بها زعقبت ويزرو ماشو قدي حمش عامت ملو كبيد تقم كم زحلفتن بزلاقة تقم نمفتح بهتوتنا مربوتهم كملوسو محابر سب عالم تعنتو كقبرن توي علام أب كتما خصوم لعلي السسا شحو قنات مزاول تعقيبهم كم دركبو حابريتاتات يمبلاختهم بخالي حبريتا بزيكا مولو تساتفون تتقامنتن قدعات أكال زلغل معات مرقيقات إيكالن كبل ودب حبرات هاقرات بمخنات عالم لخب معالت قدعات أكال أبزوجو ملغتي قاليتم ببرك عالم لعلى حد بيليون قدعات أكال كم زلو دما مرداتات يحبرم أب عالم قدعات أكال زلوم وقنات بمحبر سباو لو تيقبوم زفتم عودي فتراتات سرحون زمرحو أب محنطات بوليشتات وانتاو تعنتو زعرف والا كوان تخونو وسنتن وسان وهابتن أبزخون بوتاتات محورات كوينم كمرحو أب مقبار تنطلوتات كم زول يقلت نزي عملكيت زوات صحف ودب حبرات هاقرات اتمالغتي زحلف ورحي أبدو هاستخيد عالم لخ قبعي محبراوي لمعات بمتقاس كم زقلتون قدات أكال زقلل مرققات لمعات كم زيهل بمحبار منتز قدات أكال أب مرحنة وسان وهاباينة كساتف خمز قبا يغمت قدات أكال نخلو زربح لمعات نعبيتن ينكساقسو أب ملا حدا قاندلونة مريحهم يعوتو نخل حغاف سخون عودة مرتي أب مقفحان مفتار عدلا سراحان يساتفون مسألتاوي هوتنا زامور بزحات مهزوتات زي فوتر يميبل علتاو ملغتي أب عالم لخاو معالتي قدات أكال زوت الصحف ودب حبرات منقسات يخون برك عالم لالحاد بيليون قدات أكال بسنكيم وقداتهم محاورة ومحلخاتات يبزحهم تنطلوتات يبزحهم عبروسي ودخنتن تبتصحي زي يخونو قلقالوتن تحاويسوو نخبر تساقمات كالعو كم زقددو يقلت سلازخون دما وشتي خلو مفلالات حادنتن حبراو تتقامنتن بمقدام بمعرنتن مسرح قالوتو مخنيات حبراونتن حقفاينتن تلو ناي حوار معبالن تتقامنتن سلازعبن دلدل محبرسب مفتار سلازكالن يبل ودب حبرات هاقرات بملقتم قدات أكال زحقف محبرسب مهنات نزحشم محبراو عبيت بزبل تيما ببرك هاقر مبل سلسان قزة أبو كتما مغلق زخبر زول عالم لخم معلت قدات 11-4 باستفلالي مرها قبرتات كايديهم وحاتا بتقراز جمهور من طلامها تمنا بتكالات دياسبورا ون كم زسقاقر علا وخينم عاب تقراي بقلت علوان من طلامها تمن بمكياد محاور نبر بريجدان تقزاو ممحدار تقراي تقيتا شوردا كم زبارو رز قلت اود بحوحات بمسرة كلهم تكالات بكوزتري كأتوام يكبل زيت حنيد ما قبل علي عالم لخ محبر سمهرات نسوميان تقراي جيست يسون من طلامها تم كجمر سقومتي هيلو جمير الله تبايلهم وحات بشم بابزحا ويدما
ماجوريتي العلواي أمرار حبورد تمحبر ملكيتو أبزوج ومجلسيم جستيس مسم مفرام وعلم قرات تتابوا ببريتوريا سعيباب تجراي استفتر بوليتيكا فلاليات كند ربحات تجراين حزب تجراين ماخل جيرو حزب تجراي بزتقم منقد مفتحي اب منداين ملاين منطاف بقلواط بوحدات عبالات مريحنت ات محبر مالتون كابر بعت زيبول صابون برن كالوتن حقدم بنت كالو سرارحان كمون متكلات زي شراونتن بوليتيكاوي زي وغنتنينتن ات محبر تحيصوم نت محبر قويم زي حقا مقصاص قبرو صنيحملو كم امنت دمام اب ورح مازيا 2016 اقوزازرا غز اب مقلن ميدياتات استوهاب ناي حدا بوليتيكا ودا بنبر ناي زي شراو مهراو محبر زي مسل ببزح سب نت محبر اب تعزبت زاتو مغلصي حدا مرأيا ناي زي حدغنا منقصاص غيركا متقاسي كاليو كبل اب لعلت محبر زجمر وفر مهاتم من طلب مغلصي جمير ولا علم لخ محبر سمهرات نسوميان تግራይ ጀስቲስ اب تግራይ نستولع ጽንተታው ኪናት ዓለም ክትፈልጦ اب ምግባር ክሰርሕ ጽንሕ ትካል ምዃኑ ዝፍለጥ እንትኾን ድሕሪ ስምምዕ ፕሪቶሪያ እውን እንትኾነ ሕወሓት ዝኸደ ዘሎ ንትግራይ ዘጥፍን ዝበታትንን ዝበሎ ካይዳ ብትሪ ክቃወም ጽንሕ ይፍለጥ እዩ ድሕሪ እቲ ብወገን ሕወሓት ብሽም ብኣብዝሓ ላዕለዋይ ኣመራርሓ ቦርድ ጀስቲስ ዝወፀ መግለፂ ርእይቱ ዘካፈለ ፖለቲከኛ ኣሉላ ሃይሉ ወተሃደራዊ ምሕደራት ታደሰ ወረደ ኮንዶኾን ትግራይ ተቐንዐት ዕድል ንሃቦ ንዝበለ ትግራዋይ ኩሉ ታሊሎም ኣዳዓይሱ ሓሲዩ ንግብረ እከይ ስራሕቱ ዕሽሽ ክብል ገይርዎ እዩ ካብዚኦም እቲ ሓደ ጀስቲስ ይመስለኒ ዝበለ ኮይኑ ሓዚ እንታይነት ዝምምሕዳርን መገልገለ ሓደ ጉጅለን ምዃኑ ዝተረደ ጀስቲስ ኣብቲ ስርዓት ጽኑዕ ቁዋማት ሒዙ ከም ውፅኢት ትጉጅለን ሓላዊ ወተሃደራዊ ምሕደራን ክምትምት ኢልዎም መንግስታዊ ቁዋማትን ስራሕትን ብዙሕ ዘሎ ቢሮ ልሳነ መንግስት ኣቢሉ ኣብዛሓ ኢሉ ናይ መን ምዃኑ ዘይፍለጥ መግለፂ ባዕለውፅዩ ይኹን ዋላ እኳ ኣብቲ ትካል ምክፍፋል እንተተፈጠረ መንግስቲ እየ ዝብል ኣካል ነዚ ከጓሃህር መሽረፈት ሒዙ ክመፅእ ኣይግባእን ነይሩ እዚ ስርዓት ግና ኣብ ምክፍፋል ተጋሩን ትካላቶምን ክትጥዕ ዝሓልም ስርዓት ስለ ዝኾነ ብዘይሕንከትዩ ከም ብሄር ብቐጻልነት ዘዳኽመና ዘሎም ነዚ ስርዓት ጽኑዕ ቁዋም ሒዝና ብዘይሕንከት ምቅላስ ኣብና ዘሎ ንሕና ተጋሩና እዚ ድኽመትና ድማ ዋጋ እናኽፈለና ክቕጽል ኢሎም ፖለቲከኛ ንጉስ ኣረፈ በጎኑ እዚ ስርዓት ዝኾነ ትግራዋይ ትካል ድሕረያ ኣብዛ ምድሪ ክተርፍ የብሉን ዝብል ዕሙት ስራሕቲ ይቕጽለሎም ሕዚ ከዓ ኣካል ምሕደሩ ዝኾነ ብሰንኩ ቅቡልነት ክረክብ ላዕልን ታሕትን ኢሉ ምስ ኣበዮም ሕዚ ብቓልዕ ካብ ጥርናፈይ ትወፀለኻ ኢሉ ብዘይሕንከት ኣውያት ጀሚሮሎ ክብል እዩ ተቃውሞ ኣስሚዑ ዘሎ ብዙሓት ድማ ነዚ ብሕወሓት ዝተኣለመ ሽርሒ ዝበልዎ ሓደገኛ ካይዳ ኣብ ልዕሊ ዘይሸራውያን ትካላት ተመልኪቶም ተቃውሞኦም የስምዑ ኣለዉ مرحت حوحات دركب واخيبا مرحتي سراويت تግራይ ኣብ ኣክሱም ይካየድ ከም ዘሎ ተገሊጾም مرحت حوحات ብምኽንያት ሓዳር ጭና ኣብ ኣክሱም ዝገበርዎ መገሻ ምኽንያም ሕዋ ኣኼባ ይካየዱ ከም ዘለው ዝገልጹ ፍልፍላት ኣብቲ ዘሎ ወጥሪ حوحاتን ፌደራል መንግስትን ዝምልከት ዘተ ብምካየድ ውሳነ ክሕልፉ ተጽቢት ከም ዝግበር የመላኽቶም እቲ ኣብ ኣክሱም ዝካየድ ዘሎ ናይ مرحتي حوحاتን ኣዘዝቲ ሰራዊትን ኣኼባ ዕለት 23 ሕዳር 2018 ዓም እውን ቀጺሉ ከም ዝዓለ ዝሕብር ፍልፍላት እቲ ኣኼባ ካብ ድሮን ተሓቢኦም ዝገብርዎ ዘሎ ኣኼባ እንትኾን ሕዚ እውን መጥቃዕቲ ድሮን ኣብ ዝኾነ ሰዓት ክፍጸም ተኸለሎ ዝብል ስጋት ከም ዘሎ እዮም ዝሕብሩም እዚ ዝኸውን ዘሎ ንባዕል ፕሪቶሪያ ናብ ሓደጋ ይእተሎ ተባሂሉ ዝንገረሉ ኣብ መንጎ ማእኸላይ መንግስትን ሕወሓትን ዝረአ ዘሎ ፖለቲካዊ ውጥጥ ናብ ግጭት ከየምርሕ ኣብ ስጋሉ ዘሎ እዋን እዮም ከምኡ ድማ ናብ ትግራይ እኹል ነዳዲ ይኸይድ ከም ዘየሎን ኣብ ሓፈሻዊ መንቀሳቐሲ ትግራይ ቅልውላው የስዕብ ከም ዘሎን ቢቢሲ ትግርኛ ዝዘራረቦም ሰብ መዚ ትግራይ ኣብ ዝገልጹሉ ዘለው ሰዓት እዩ ብተወሳኺ ድማ ብሰንኪ ናብ ትግራይ ዝለኣኽ በጀት ፌደራል ዶ ሞቫሉ በዚ ገለ መንግስታዊ ግልጋሎት ተቋሪጹ ከም ዘሎን እዚ ናበይ ከምርሕ ከም ዝኽእልን ዘይግመት ኮይነሎም ፕሬዝዳንት ግዛዊ ምምሕዳር ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ኣብቲ ዝሓለፈ ሰንበት ኣብ ኣክሱም ዝተኸበረ ዓብይ በዓል ሕዳር ጽዮን በጀት ትግራይ ይመጽእ ከም ዘለ ብምግላጽ ናብ ካልእ ዙር ግጭት ከይእተው ጻዕሪ ግበር ከም ዘሎ ምዝራቡ ጸብጻባት የመላኽቶም ኣብቲ ሃይማኖታዊ በዓል ፖለቲካዊ ትሕዝቶ ዘለዎ መልእኽቲ ዘመሓላለፈ እቲ ፕሬዝዳንት ባጀት ብዘይምምፁ ወርሓዊ መሃያ እኳ ክንከፍለሉ ኣብ ዘይንኽእል ብርኪ በጽሕና ኣለና ኢሎም ሓላፊት ቢሮ ኮሚሽን ፕላን ትግራይ ወይዘሮ ሃንሳ ተኽላይ ድማ ከም ክልል እቶት ክንእክብ እንተኾይና እውን በጀት መዲብካ ዝእከብ ሰራሕተኛ ዋፊርካ ኢኻ ትእክቦ ካብ ፌደራል ድማ ዝተጸበናዮ ነይሩ ክንረክብ ይከኣልናን ባዕልና ክንእክቦ ኢልና ዝተለምናዮ ነይሩ ከምኡ ከይንገብር እውን ኣብ ከቢድ ጸገም ኢና ዘለና ክትብል ንቢቢሲ ትግርኛ ሓቢራ ኣላ ካብቲ ጠጠው ኢሉ ዘሎ በጀት ሓደ 844 ሚልዮን ካፒታል በጀት እናተባሃለ ዝጽዋዕ መንግስቲ ትግራይ ብሓደራነት
ዘመሓድሮ ገንዘብ መንግስት ፌደራል ድሕሪ ኩናት ትግራይ በብወርሑ ዝኽፈል ከኣቱ ከም ዘይካኣለ ወይዘሮ ሃንሳ ተዛሪባ ኣላ ብሓፈሻ ኣብዚ ዓመት 2018 ንትግራይ ዝተመደበ 18.8 ቢልዮን ብር ጥሙር በጀት ን12 ተዋርሕ ተኻፊሉ በብወርሑ ዝለኣኽ ዝነበረ ኮይኑ ካብ ወርሒ ጥቅምቲ ጀሚሩ ግን ጠጠው ኢሉ ከም ዘሎ ኣረዲኣ ናብ ትግራይ ዳርጋ ንኣስታት 2 ተዋርሕ ዝመጽእ በጀት ከም ዘየለውን ሓላፊት ቢሮ ኮሚሽን ፕላን ትግራይ ወይዘሮ ሃንሳ ተኽላይ ወሲኻ ሓቢራ ብወገን ፌደራል መንግስት ብዛዕባ ምቁራጽ በጀት ትግራይ ዝምልከት ብወግዒ ዝወፅእ ሓበሬታ ዛጊድ የለን ካብ ወረዳ ናብ ወረዳ ካብ ከተማ ናብ ከተማ ኣፈላላያት ከም ዘለው ብምብራህ ገለ ዓበይቲ ከተማታት ከም በዓል ሽረ መቐለ ዓዲግራት ዝኣመሰላ ንግዚኡ ካብ ናይ ባዕላዊ ኣታው መሃያ ክኸፍላ ዝኽእላ እንትኾና እኳ ኣብ ከባቢአን ዝርከባ ወረዳታትን ገጠርን ግን ጥርዓን ከስምዓ ጀሚረን ከም ዘለዋ ሓቢራ ኣላ ኣብ ፈለማ ሓዳር 2020 ኩናት ቅድሚ ምውልዑ ፌደራላዊ መንግስትን ብሕወሓት ዝምራሕ ዝነበረ ክልላዊ መንግስትን ንሕድሕዶም ኣፍልጦ ብምክልኦም ባጀት ትግራይ ተቋሪጹ ምንባር ይፍለጥ እዮም ብመሰረቲ ብ2 ሓዳር 2022 ኣብ ፕሪቶሪያ ዝተፈረመ ቋሚ ምቁራጽ ተጻብኦታት ከዓ ኣብ 2023 ንትግራይ ዝተመደበ በጀት ዳግማይ ክሰጋገር ጀሚሩ ኣብ መንጎ ክልቲኦም ወገናት ምትፍናን ሰፊኑላ ኣብ ዘለዋን ናብ ባጀታዊ ውጥጥ መተዎም ነቲ ወጥሪ ዝዓርግ ከይኸውን ስጋት ከም ዝፈጥር ተንተንቲ ይገልጹ روسيا بجماعم كحي بحر السودان مدبر حيل بحر كتمسرت كم استسمع مع تجليتهم روسيا بجماعم كحي بحر السودان مدبر حيل بحر كتمسرت مس السودان كم استسمع مع ويل ستريت جورنالن كالو تهجران مع قناة زينان جليتهم زد ما روسيا بهجر أفريقيا مسرتتو ناي فلما وتهدروا معسكر كم زخونة من جرد يلام أمسايا نايتي زخفتو زلو مدبر حيل بحري منجست مسكون منجست كارتوم الزمنويان نفرت خيناتن سرعات مكلاخل الدرونات مسائلاتن كهبو أب سممع كم استبتح يحبر زلام متمساسال زعبا روسيا منيستر قدات وصا روسيا سيرجي لافروف معرب أوروبا رويتا أب كونتات يوكرين كاب كرمنا وحوانة حيزو تسمعنا تدحر مسانو بعلا كابت قداي إذا كتسحب كم تجددت قليتهم اتي العلوي دبلوماسيا مجلس أبزهاب الوقت أوروبا قجت يوكرين مفتاح أبز قبر زررب ترات أو تلاديا إلا انتبهي لدحر محتاتهم لافروف زين كل سبر دي زبل إمنة لني أوروبا درو كابتي زررب على وتعالى كبل مليسهم أوروبا كاب كرمنا وحوانة حذاء أب قدا يوكرين إذا كتعدلات كم زنبرا زحبر لافروف كاب مجمرت جن نتعدلات بقبو كتكمولو كم زي كالتا جنزيبهم لافروف قتلو أوروبا نتي أب لكاتت كلتشن 14 أب مونغو فيكتور يانوكوفيتشن مالتو نبر بريزيدانت يوكرين تقومتن زنبرا ناي فلما سممع بلاشات تيام ولا كابتي وقعو سممع كم مونغو ناخوينان تتواسئت دحرتي سممع تقومتي نخلن تكالات منغستي مسحازو جن زخونا نگر كتقبر اي كالتن كبلا رديم بزحات مرحتن تكالاتن أوروبا قدا يوكرين مفتاح زدالو زخونا يخون امام سلام نحبرت أوروبا زد ساتف كخون كمزلو خقلتو كمزيصانحو يفلاتيوم فتواتنا كبراتن بيتسب بكل ميديا نساعت زحزنا محبريتات نتوم كتكتاتل ومزيص أنحكم يمثلون إيرام نسنا مكتتالكم بممسقان نابزغصل بخالوت حبريتات كسام راخب نمدلواتنا لايك شير نميديانا سابسكرايب بمقبار بيتسب بكل ميديا خونم